بالأمس من يذكرنا عما أخذنا في الدرس الماضي في سيرة عمر. إيش المواضيع التي تحدثنا عنها؟ جيد. في الليل تعسس بأحوال المسلمين، نهيه عن الربا، أحسنت، وتقويم الاختلالات الحاصلة في سوق المسلمين. من لم يتعلم البيع والشراء فلا يبيع في سوقنا. جيد، وأحسنتم. ماذا قال عمر لما حصلت الزلزلة في زمنه في المدينة؟ ما كانت هذه الزلزلة إلا على شيء أحدثتموه، والذي نفسي بيده لئن عادت لا أساكنكم فيها أبدا. تفقده أي نعم لأحوال المسلمين، وبخاصة ما يتعلق بالمجاهدين وأهليهم، وكم تصبر المرأة. ولهذا حدد للمجاهدين كم؟ 4 أشهر، ثم يعودون إلى أهليهم. نعم، إخراج المتميعين من المدينة، واهتمامه بضبط أخلاق الشباب ورعايتهم رضي الله عنه. ما أجمل الحزم والدولة. نحن نحتاج إلى هؤلاء الرجال، الله المستعان. كان يمشي بالعصا، لا يحتاج دبابة ولا صاروخ. ذاك الذي مر من أمامه انتقض وضوءه من شدة هيبة عمر، وعمر لا يملك لا دبابة ولا صاروخ، ولا أن يخرج بالدبابة ويخرج بالصميم. نسأل الله العافية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، لازلنا في مذاكرة سيرته رضي الله عنه وأرضاه. وكان عمر مولع بالعلم، وكان يهتم به كثيرا رضي الله عنه. وتعرفون أن العلم من مقومات التمكين، وأن الأمة الإسلامية لا يمكن أن تتمكن وهي جاهلة. ولهذا من علامات الساعة انتشار الجهل. والمتأمل في القرآن يجد هذا جليا، وقد بين الله تبارك وتعالى الفرق بين المتعلم والجاهل، وأن هناك فرق. والله عز وجل لم يأمر نبيه بشيء يزدد منه إلا ماذا؟ العلم. وقل رب زدني علما. ولهذا الصحابة رضي الله عنهم فهموا أن الفقه في الدين سبب من أسباب النصر والعون والتأييد. لذلك كانوا على غاية في الحرص، من الحرص على تعلم الكتاب والسنة، ورضي الله عنهم وأرضاهم. وقد جاء عند مسلم أن النبي عليه الصلاة والسلام تعوذ من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. فكانوا يتعلمون ويعملون. قال النبي عليه الصلاة والسلام: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. حديث رواه من؟
رواه الإمام مسلم. فكان عمر رضي الله عنه أيضا من العلماء، كان عمر من العلماء، وكان فقيها من فقهاء الأمة في الصدر الأول، كان أفقه الأمة بعد النبي عليه الصلاة والسلام من؟ أبو بكر الصديق. وأفقه الأمة بعد أبي بكر الصديق ومن؟ عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. والمتأمل في سيرة عمر يعرف أنه كان قوي الفهم دقيق الاستنباط، عنده قدرة عجيبة على التحليل أحوال المسلمين، ولهذا كان في بعض القضايا يذهب إلى النبي ويضع رأيه، وربما خالفه النبي فينزل القرآن يؤيد من؟ يؤيد عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. كان عنده استنباط، استنتاج من الأدلة، وحتى أن النبي قال لو كان في أمتي محدث لكان من؟ عمر ملهم، يعني لو كان في أمتي نبي سيكون من؟ سيكون عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فكان فقيه المسلمين حينما آلت الخلافة إليه رضي الله تعالى عنه وأرضاه. الموسوعة العلمية التي من الله بها عليه جعلته أسس أشياء وبنى أشياء وعمل أشياء لم يفعلها من قبله من؟ أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فكان في المقدمة، كان في المقدمة. ولهذا العلماء والسلف الصالح إذا ذكروا العلماء يذكرون من رؤوس العلماء من؟ عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وكان يجلس مع الصحابة لمذاكرة العلم، وكان أحيانا يسأل الصحابة بعض الأسئلة والتي لم يتعلمها هو، وله أقوال كثيرة يحث فيها على المزيد من العلم. وكان يتتبع الرعية ويوجههم بالإقبال على العلم، وجعل من المدينة دارا للفقه ونزول طلبة العلم إليها والفتوى. تخرج منها القضاة وتخرج منها الولاة من المدينة رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وكان يجهز مجموعة للقيام بالمساجد حينما تحركت الفتوحات الإسلامية في مشارق الأرض ومغاربها رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وكان هناك مدارس في البصرة والكوفة والشام، وكذلك في المدينة وفي مكة مدارس لاستخراج طلبة العلم والدعاة وأئمة المساجد ومن يعلمون الناس القرآن والسنة النبوية على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم. كان كثير التثبت والاحتياط. ولهذا جاء عند الإمام مسلم حديث أبي موسى الأشعري عبد الله بن قيس رضي الله عنه أن أبا موسى جاء إلى عمر، دق على عمر الباب، فدق أبو موسى الباب 3 مرات، دق الأولى الثانية الثالثة، لم يجبه عمر، مشى. وكأن عمر كان مشغولا، أبو موسى ما زاد فوق 3 من الدقات، رجع. فعمر رضي الله عنه انتهى من عمله وخرج، فتح الباب ولم يرى لأبي موسى أثر، رآه مشى بعيد، ناداه رده. فقال عمر رضي الله عنه: ألم أسمع صوت عبد الله بن قيس؟ إذنوا له. قيل قد رجع، فتحه قيل قد رجع، فدعاه. فقال أبو موسى: كنا نؤمر بذلك، أي نحن نؤمر في زمن النبي عليه الصلاة والسلام بهذا الاستئذان المؤدب بس. قال عمر رضي الله عنه: تأتيني على ذلك بالبينة،
أن أبو موسى قال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا استأذن أحدكم ثلاثة، وهذا في رواية عند الإمام مسلم رحمه الله، أنه لما خرج إليه وجاء رده إليه. في رواية أبي سعيد ذكر أن أبا موسى جاء مذعور من شدة عمر عليه، لأن عمر قال له: تأتيني على ذلك بالبينة، لأن أبا موسى قال له: أنا دقيت 3 مرات، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال: إذا استأذن أحدكم 3 فلم يؤذن له فليرجع. نحن الآن عندنا عدة وسائل للاستئذان. الوسيلة الأولى هذه وسيلة الدق، الوسيلة الثانية الصياح، الوسيلة الثالثة ضبط الباب، يمكن يكون الباب يعني. الوسيلة الرابعة راجمة الطياق يعني ما يخرج. الوسيلة الخامسة يسأل الجيران. الوسيلة السادسة يلاحق على المسجد، يعني ما يخرج إلا وجابك، وهذا خلاف السنة. وإذا لم يجدك بعد المسجد اتصل في الهاتف، وإذا ما جاوب في الهاتف اتصل للعيال، إذا ما جاوب العيال يخلي زوجته تتصل بالنسوان، وإذا يعني عجيب. أبو موسى الأشعري رضي الله عنه يقول أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا استأذن أحدكم 3 فلم يؤذن له فليرجع. فقال عمر: والله لتقيمن عليه بينة، يعني على الحديث، هو ثقة أبو موسى. قال: والله لتقيمن عليه بينة. فأبو موسى انطلق يبحث عن بينة سمعوا هذا الحديث معه، فسألهم فقالوا: لا يشهد لك على هذا إلا أصغرنا. يعني هذا من الشائع عندنا معروف، رسل لعمر أصغر واحد فينا، قولوا لعمر: يا عمر أصغر واحد حافظ لهذا الحديث. فأبو موسى رضي الله عنه الحقيقة جاء إلى الصحابة وكان مذعورا كما جاء في حديث أبي سعيد. فقال أبو موسى: أمنكم أحد سمعه من النبي؟ يدور عند أصحابه الحديث. قال أبي بن كعب: والله لا يقوم معك إلا أصغر القوم. ليش؟ احنا أبي بن كعب مستغرب أن عمر مش فاهم الحديث هذا، قال: والله ما يقوم معك إلا أصغر القوم، أن هذا أمر معلوم. فكنت أصغر القوم، أبو سعيد الخدري قال: فقمت معه فأخبرت عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ذلك. فكان عمر رضي الله عنه يقول: خفي علي هذا من أمر رسول الله، ألهأني عنه الصفق بالأسواق، يعني الخروج إلى التجارة رضي الله عنه. وأخذ عمر يلوم نفسه. لوم عمر لنفسه في هذا الباب يدل على ماذا؟ على حرصه على العلم. هذا اللي وراك خليه يدخل، تعال كذا، على حرصه على العلم. مثلكم أنتم الآن جلوس، مثل هذه الفائدة سجلها، لأن عندك مثلا دفتر سجل إذا مرت عليك فائدة، لأنه ربما ما مرت عليك، لأنك في يوم من الأيام قد تحتاج إليها، ومع كتابتك إياها تتقرر المسألة. هكذا يا أنس، بارك الله فيك. إذن هذا من حرص عمر على العلم وسؤاله عما يجهل من العلم وتثبته لإدخال المعلومة رضي الله تعالى عنه وارضاه. روى الإمام البخاري في صحيحه في حديث أبي هريرة قال: أتى عمر بامرأة تشم، فقام فقال: أنشدكم بالله. ما معنى تشم؟ تستعمل الوشم. لعن الله الواشمة والمستوشمة. من المستوشمة؟
طالبة الوشم. فقام فقال: أنشدكم بالله، من سمع من النبي صلى الله عليه وسلم في الوشم؟ فقال أبو هريرة: فقمت فقلت: يا أمير المؤمنين، أنا سمعت. قال: ما سمعت؟ قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تشمن ولا تستوشمن. والحديث رواه من؟ الإمام البخاري في صحيحه. والوشم يعتبر من الكبائر، كما في حديث ابن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله الواشمة والمستوشمة. الوشم هذا من الكبائر، وإذا وجد في امرأة يجب أن تبعده. بعض النساء تعمل لها وشم هنا، وبعض الرجال خاصة أصحاب الموضات يملي جسمه وشم. والوشم يخزق الجلد ويطرح كحل داخل يكتب اسمه أو الحب عذاب أو سهام أو قلوب أو أسماء أو صورة حمار يفعلها أو صورة أسد أو صورة ثعلب أو صورة ثعبان أو غيرها، يشم جسمه كله، وهذا ملعون الذي يحصل هذا منه. وإذا حصل لك ذلك وجب عليك أن تتوب إلى الله وأن تبعد هذا الوشم. ما آخر كلام قلنا يا عبد العزيز؟ ماذا معك في يدك يا أنس؟ جيد. فهذا كان عمر رضي الله عنه يعني يذاكر في العلم ويسأل ويناقش، وهذا من الخيرية التي امتاز بها الرعيل الأول، أنهم ما كانوا يضيعون العلم أبدا، يسألون ويناقشون ويتعلمون ويتفقهون رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. جاء عند النسائي ذكر ذلك في كتاب الطهارة عن عمر رضي الله عنه أنه سئل عن الرجل يجنب في السفر. سئل عمر عن الرجل يجنب في السفر. ايش معنى يجنب؟ تصيبه ايه؟ جنابة، ولا يجد الماء، ما عندوش ماء، فقال: لا يصلي حتى يجد الماء. هذه فتوى من؟ فتوى عمر رضي الله عنه. عمار بن ياسر كان موجود، قال له عمار: شوف مذاكرة العلم والمدارسة ما أحلاها، ما أحلى مذاكرة العلم. قوم النايم هذا. مذاكرة العلم نعمة، مذاكرة العلم لها نعمة، يستفيد الإنسان. قومة شوف على مذاكرة العلم تجعل الإنسان نشيط والنعاس يرحل. عمار رضي الله عنه قال لعمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه: يا أمير المؤمنين، لأن عمار حصلت له قصة هكذا في التيمم والماء. ما كانت فتوى عمر؟ ايش كانت فتوى عمر يا محمد؟ لا يصلي. من كان في المجلس؟ عمار بن ياسر رضي الله عنه وأرضاه. عمار بن ياسر قام يحدث عمر، قال عمار بن ياسر: يا أمير المؤمنين، أما تذكر إذ كنت أنا وأنت في الإبل فأجنبنا؟ تذكر يوم حصل كنت أنا وياك وحصلت لنا جنابة، فأما أنا فتمرغت كما تمرغ الدابة. ايش فعل عمار؟ تقلب في التراب لأنه ما هو داري كيف يتيمم، فخلع الثياب وتقلب. فعمار يكلم من؟ أنس. من يكلم عمار؟ من يكلم عمار؟ عمار من يكلم؟ من يكلم عمار؟ عمر ما شاء الله. شوف المركز، شوف هذا لما أسأله الآن سيجيب. دقة. عمر رضي الله عنه من يكلم؟ مع من يتكلم عمر؟ شوف المركزين، شوف
هذا الآن سيجيب إن شاء الله. ها صح صح، كلمه. من يكلم عمر؟ ها سلمان. على الإيمان، شوف لا على الإيمان، فهمت الآن؟ ركزوا هذا بارك الله فيكم. فعمار بن ياسر رضي الله عنه وأرضاه يكلم، قال أما تذكروا إذ كنت أنا وأنت. أنا وأنت، أنت من هذا أنت؟ ها عبد الرحمن. عمر. قال أما تذكروا إذ كنت أنا وأنت في الإبل فأجنبنا فأما أنا فتمرغت كما تمرغ الدابة. ما عنده يعني علم في كيفية التيمم. وأما أنت فلم تصلي، يعني عاد ما زالت الفتوى مع عمر. وأما أنت فلم تصلي، معناها أن عمار ماذا؟ تمرغ وصلى، وعمر منتظر حتى يأتي الماء ما صلى. قال فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم. ما أجمل مذاكرة العلم، مذاكرة العلم جميل، تجلس تفتح مسألة تذاكرها تناقشها، تدخل تأخذ الكتب تراجعها، ماذا قال شيخ الإسلام، ماذا قال فلان، هذا العلم. أما تأخذ الدرس مثل المدرسة وقال فلان طرحت الدفتر، ستجلس سنة وأنت مش فاهم. لابد من المراجعة للعلم. قال عمار رضي الله عنه فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال إنما يكفيك هذا، وضرب بيديه الأرض فمسح بها وجهه وكفيه. فقال له عمر اتق الله يا عمار، فقال إن شئت لم أحدث به. فقال بل نوليك من ذلك ما توليت، يعني أنت مسؤول على الحديث هذا الذي سمعته. طبعا الحديث ثابت عن النبي أو عن عمار رضي الله عنه وأرضاه. فهذه من السنن التي شهدها عمر، إلا أن عمر ماذا؟ نسيها رضي الله عنه وأرضاه، حتى أنه أفتى بخلافها. نعم يا أستاذ. لا عمار تأخر، عمار قتل أيام علي في صفين، قال ويح عمار تقتله الفئة الباغية. بارك الله فيك. هذه أمه سمية وأبوه. قال فعمار رضي الله عنه شرح لعمر، وهذه سنة كان عمر رضي الله عنه قد نسيها فذكره بها من؟ نعم. وهو لم يكذب عمارا بل أمره أن يحدث به، أي بهذا الحديث أنا ما سيمنعه، لأن عمار قال إذا ودك بمتنع ما بحدث به. قال لا حدث، سنوليك ما توليت. فأمره وطلب منه أن يحدث بهذه السنة التي خفيت عن عمر رضي الله عنه. وفي هذا فائدة طلب العلم، فائدة طلب العلم. حينما تطلب العلم تمر عليك مسائل قد نسيتها، ربما مرت عليك من سنوات ونسيتها، ويتجدد المعلومات معك مع المراجعة. وكان عمر يحث على الإقبال على طلب العلم. فقد جاء أن عمر قال إن الرجل لا يخرج من منزله وعليه من الذنوب مثل جبال تهامة، فإذا سمع العلم خاف ورجع وتاب فانصرف إلى منزله وليس عليه ذنب، فلا تفارقوا مجالس العلماء. هذا قول من يا عبد الرحمن؟ قول عمر رضي الله عنه وأرضاه. وقال فيما ذكر عنه لا يكون الرجل عالما حتى لا يحسد من فوقه ولا يحقر من دونه ولا يأخذ على علمه أجرا رضي الله عنه. وقال تفقهوا قبل أن تسودوا، أي تصيروا سادة قومكم، فتمنعكم الأنفة من التعليم فتعيشوا جهالا.
ولهذا بعض الناس الآن لما يكبر تأخذ الأنا فيجلس بين الطلاب، يقول أنا كبير وشيبة ويجلس يطلب علم، صح، فيستحي. ولهذا عمر يقول تفقهوا قبل ايش؟ تسودوا. ما معنى تسودوا؟ تكونوا كبار قوم، كبار في الأسرة، فيصيبك الكبر تقول أنا بشيبتي قد معي لحية وهذا بطلب علم، ما يصلح. ولهذا كثير من الناس الآن يسمعون الدروس ودهم يحضروا، ما الذي يمنعه؟ هكذا عنده يقول لك أنا أحضر هذا الجهال، أنا شيبة، فالشيطان يمنعه من حضور حلقات العلم. وهذا من فقه عمر رضي الله تعالى عنه وارضاه. ذكر أن عمر قال العلم إذا لم ينفعك لن يضرك، ذكر ذلك في كتاب الزهد للإمام أحمد، العلم إذا لم ينفعك لن يضرك. وقال موت 1000 عابد أهون من موت عالم بصير بحلال الله وحرامه. وذكر ذلك ابن القيم في مفتاح دار السعادة عليه رحمة الله. وقال عمر كونوا أوعية الكتاب وينابيع العلم وسلوا الله رزق يوم بيوم ولا يضركم ألا يكثر لكم. وله أقوال، منها ما هو صحيح صح عنه، ومنها ما لم يثبت عنه رضي الله تعالى عنه وارضاه. إذن يستفاد من هذا مناقشة العلم. بل كان مرة من المرات في مجلسه يحضر مشايخ بدر كبار وكبار الصحابة رضي الله تعالى عنهم وارضاهم. هكذا يا عدل، ايش آخر كلام؟ ماله ابن عباس؟ كان عمر رضي الله عنه وارضاه يجلس مع كبار العلماء الصحابة، والطلاب الصغار يبعدوهم لأنهم يلعبون أحيانا، مثل ما هذا ينام وهذا ينعس وهذا، فما كان يدخلوهم. احنا الآن بندخلكم. في يوم من الأيام عمر أدخل في المجلس من أدخل؟ ابن عباس. ابن عباس كم سنه؟ صغير، مات النبي. ويذكر بعض المؤرخين أن سن ابن عباس لما مات النبي ب9، وبعضهم قال 12 سنة، صغير ما وصل سن البلوغ. معناها في زمن عمر كان صغير، في عمر 15 16 في هذا السن. فدخل مشايخ بدر الكبار ورأوا عمر يرد عيالهم ما يدخلهم صغار، وابن عباس دخل جلس. فحصل نقاش، يعني سألوا عمر يعني ليش أولادنا ما تدخلهم وتدخل ابن عباس؟ ليش ابن عباس هذا؟ فعمر أراد أن يبين لهم منزلة ابن عباس، فأثار عمر مسألة علمية سألهم عنها وسأل عنها ابن عباس. هذا يدل على ماذا؟ على اهتمام عمر بماذا؟ بالعلم، اهتمام عمر بالعلم. فقال ما تقولون في قول الله إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إلى آخر الآية. فقالوا يعني قال بعضهم هذا يعني إذن من الله بالفتح، وقال بعضهم أقوال، المهم. وعمر يعني منتظر ماذا سيقولون، ما في إجابة صحيحة. فقال عمر لابن عباس رضي الله تعالى عنه وأرضاه، ما في إجابة صحيحة، لكن يعني الإجابة الدقيقة في بطن ابن عباس. فسأل عمر بن عباس ما تقول فيها يا ابن عباس؟ قال هذه السورة إيذان بقرب وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم. يا محمد إذا جاء النصر وفتحت مكة جهز نفسك، الأجل جاي. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، سبح واستغفر، الموت جاي. سبح واستغفر، الموت جاي. قال عمر رضي الله عنه والله ما أعلم إلا ما تعلم، يعني هذه المعلومة اللي عندك هي التي عندي. فعرف الصحابة ومشيخة بدر والذين كانوا في المجلس
منزلة ابن عباس، وأنه وصل إلى منزلة في العلم. وهذا من عمر رضي الله عنه وأرضاه ماذا؟ اهتمام بالعلم، اهتمام بالعلم. ولهذا جميل يا عبد الجبار أن الإنسان في الدرس، في الحلقات، في مجلسه، في سيارته، في بيته، في أي مكان يهتم بمذاكرة العلم، يهتم بمذاكرة العلم. هكذا يا محمد، فإن مذاكرة العلم أمر مهم. هكذا يا محمد، مذاكرة العلم أمر مهم. بارك الله فيكم. فكان عمر كثير التوجيه والإرشاد لهذه المسألة، وهي مسألة العلم والاهتمام به، حتى ذكر أنه قال: تعلموا العلم وعلموه الناس، وتعلموا الوقار والسكينة، وتواضعوا لمن تعلمتم منه العلم، وتواضعوا لمن علمتموه العلم، ولا تكونوا من جبابرة العلماء، فلا يقوم علمكم بجهلكم. رضي الله عنه وأرضاه. وحذر من زلة العالم، حذر من زلة العالم، فقال: يهدم الإسلام زلة عادل، وجدال منافق بالقرآن، وأئمة مضلون، يهدم بهم الدين عياذا بالله تبارك وتعالى. فرضي الله عن عمر أمير المؤمنين وأرضاه. ولهذا نصيحتي لي ولكم بالإقبال على مدارسة العلم. كان زمان في دماج يجلسون في مجلس ويسمعون حديث، ذاكر أهل العلم: عندك يا فلان حديث، يسمعونه جميعا، ثم يقولون: من يأتي بالفوائد، فوائد الحديث. ثم عندك يا فلان هات فائدة، وأنت عندك هات فائدة. مثلا جاء بحديث إنما الأعمال بالنيات، سمعوه الجميع، ثم كل واحد يأتي بفائدة من الحديث، عندك ثم عندك ثم عندك ثم عندك، تخرج من المجلس ومعك محاضرة واستنباطات وأدلة ومناقشات سلام، مجالس علمية. هكذا أمط اللثام عن وجهك يا بني، أمط اللثام حفظك الله. مناقشات علمية. نحن نجلس في مجالس كثيرة جدا أحيانا ما تطرح فيها مسألة، ما هناك اهتمام. إما أن يكون هناك كبر، وإما أن يكون هناك جهل في عدم استغلال الوقت. استغلال الوقت أمر مهم حفظكم الله، بارك فيكم. يركبون فوق السيارة يسمعون أحاديث، يسمعون قرآن، بل بعضهم كان يخرجون دعوة ما يرجع لو قد كمل القرآن عدة مرات. هم في السفر يسمعون يراجعون، والأربعين النووية. ونحن في السفر كنا نأتي بالتحفة والراجع التحفة والراجع اللامية والراجع كثير من المسائل وإحنا في السفر. شيء جميل. كلما مر عليك العلم وممارسة العلم يكبر عندك. ولهذا أنت الآن درست الأصول الثلاثة نسيته لأنك ما راجعته، درست الأصول والقواعد الأربع نسيته لأنك ما راجعته. مرت عليك كثير من المسائل ولأنك لم تراجعها نسيتها. بل ربما لو سألتكم عن لمية شيخ الإسلام ربما أنك قد نسيتها. بارك الله فيكم. أسأل الله أن يحفظكم. مراجعة العلم مهمة. هكذا يا أنس حفظك الله. عندي سؤال، من سيجيب عنه؟ من يجيب عنه؟ طبعا من الدرس احنا حضرنا علشان نشوف من هو الذي حضر ومن هو الذي لم يحضر. عندك من هو الصحابي الذي قال له عمر لتأتيني به؟ في رواية قال أو لا أضربنك. أبو سعيد عمر قال لي لأبي سعيد. شوف مركز هو مع الدرس. ليش ترفع يدك؟ أخطأ. شفت أخطأ من كثرة التركيز ولا كيف؟ من هو؟ لأبي موسى
ها عندي سؤال، من يجيب عنه؟ ها عبد الرحمن، ما اسم أبي موسى الأشعري؟ سهلة. كم مر معنا عن أبي موسى الأشعري عن أبي موسى الأشعري. شوف اللعب هذا سيجيب. ها أبو موسى الأشعري تلعب، حتى في الدرس تلعب. ها أبو موسى الأشعري. ها قيس. قيس من؟ من كثرة المعلومات حك رأسه حتى سقطت العمامة. ما شاء الله. عندك من كيسك ولا من عند الجيران؟ من عند الجيران. اي ما شاء الله عليكم تتسلفوا المعلومات لأنهم عودوكم في المدرسة هكذا. أيوة أريدك تحفظ ما تقرر، ما تكرر. ايش تقرر؟ فضل العلم حفظك الله. كلام طيب. عمر رضي الله عنه وأرضاه كان مهتم بالعلم ولا لا؟ من هو الصحابي الذي تمرغ في التراب؟ واحد صحابي هكذا كبير. أوسان. من هو الصحابي الذي تمرغ في التراب؟ عند مسلم. مسلم سيجيبنا الآن، هو في آخر نعسة. مسلم، يلا قم قم يا مسلم. مسلم ينعس في الدرس ما شاء الله. هذا يدل على شدة الاحتفاظ بالمعلومات. ما شاء الله ما شاء الله. هذا لا اللي وراك. أيوة أين احنا الآن؟ ما هو داري وين احنا في المسجد يا ابني. الله يحفظك، ركز. الله المستعان. عندك عمار بن ياسر. ما هي المناسبة التي قال فيها عمار هذا القول؟ عندك لا يصلي. نعم. في غزاة فأجنبنا. نعم نعم. نسي عمر. النبي عليه الصلاة والسلام ماذا فعل؟ علم عمار قال إنما يكفيك هذا، فضرب بيده ثم مسح وجهه وظاهر كفيه. كيفية التيمم أنا فعلتها. من يقول؟ هذا لأنه ما شاء الله. قم قم قم. كيف التيمم؟ أيوة أيوة. والاستنشاق والمضمضة. تأكد. والاستنجاء. ما في استنجاء. تعلمني. هكذا. أيوة. وهكذا. أيوة. هكذا. أيوة أيوة. وهكذا. يجلس مسنب على من؟ عندك يغسل له هنا بالتراب، وبعدين يضرب في التراب، وبعدين أيوة، ولا ينفخ. أيوة. ويمسح وجهه والمضمضة والاستنشاق. يأخذ شوية تراب يتمضمض. ما يتمضمض. عندك يا محمد كيفية المضمضة والاستنشاق بالتراب؟ ما في مضمضة. اللي وراك هذا هو هرب الآن، الشيء يرقد في أي زاوية. ما في رقاد، ما في نعاس. مسلم قم قم قم. علمنا كيف التيمم. أيوة هكذا. أيوة ثم هكذا. أيوة بعدين
ها؟ ثم يمسح وجهه وبعدين بس. والمضمضة والاستنشاق. ما في مضمضة؟ تأكد، ابقى واقف. ها عندك، قم. أيوة، أي إلى المرفقين، ويمسح وجهه ورجله، يستنجي، يغسل عيونه، ما فيش. وذنه يمسحها، ما فيه. جلس واقف. ها عبد الرحمن. أيوة. نعم. أيوة بس. والمضمضة ما فيش. أحسنت، هذا هو. أعد ما قال عبد الرحمن. أيوة أيوة ولا ما في؟ تأكد. ها عندك، قم صلح لهم جميل، أحسنت، هذه صح. صح. ظاهر كفيك، أحسنت، ماشي. هذا التيمم سواء كان للغسل أو الوضوء، هذه صفة التيمم. ها، من يأتي بها؟ من يأتي بصفة التيمم؟ ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم بارك. يضرب بيده ماذا؟ تراب، ثم أو ينفخ، لأن التراب يكون زيادة. يمسح ماذا؟ وجهه، وماذا؟ وظاهر كفيه، كما في حديث عمار بن ياسر. اجلس. سؤال كبير عندك يا أبا سفيان: ما هي السنة التي نسيها عمر؟ التيمم في حال عدم وجود الماء. ما هي فتوى عمر يا أحمد في حال عدم وجود الماء؟ أنه لا يصلي حتى يجد الماء. ما شاء الله، أسأل الله أن يحفظكم، أسأل الله أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح.